Ça va, لاباس؟ جازت مليحة؟ عجبك الحال؟ الحمد لله. فرحان؟ واش نقولوا لعمو رؤوف؟ انا نحبك وانا نحبك ونموت عليك. نعاودوا نرجع. هذه pâtisserie ليك وحدك. يا عمري يا عمري يا عمري يا عمري. يعطيك الصحة حبيبي. Merci beaucoup رؤوف على الاستضافة الجميلة، الوقت الجميل اللي قضيناه مع بعض. جبت لنا اياد. الله يخليك. وحلو الحلوة اللي معاه. الله يخليك. واش رايك رؤوف مرة ثانية في الاستضافة تاعي؟ يعني لاحظت بلي كاين فيه دائما يتطور ودائما كاين يعني تحسن. وشعبيته دائما تزيد، راهي دائما. الله يحفظك. نتمنى له كل الخير والنجاح. ان شاء الله يا نشكرك ربي. انت لانك الله أنت اللي يخليك. واقفة عليه. الله يخليك، ربي يفضلك. طبعاً. اكيد الوالد تاعو ديما واقف مع تانيت، يعني ما شاء الله. مراد، ميرسي. قناة الوطنية نشكرها وكل الطاقم الحاضر معنا والفنانه القديره تشرفنا بها اليوم وتلاقينا بها، كان شرف عظيم لنا. مرحبا، اهلا وسهلا بك في بلادك، نقول لك الجزائر، وان شاء الله نزيدوا نتشرفوا بك مرة اخرى ثانية. ورايك فنانة في الفنان الصغير دبدوب؟ ما شاء الله عليك. الله يحفظك. موهبة واضحة من رب العالمين، وشكرا لك انت لدعمك. الله يخليك. الموهبة لما تلقيها هذا اهتمام بروحك، وهذا اللي هو حيزيده لو هو الان 50% سنة ان شاء الله. سند مع الدعم دايما مع. بالضبط، فان شاء الله يعني هيك نتلاقى انا وياك يا دبدوبه يا حلوة.